أصدقاء فيلوزوفيا، السلام عليكم. أول فيديو رفعته على القناة كان فيديو مدينة سفار الجزائرية، وتكلمت في هذا الفيديو عن أغرب النظريات المثيرة للجدل حول منطقة سفار. ومن النظريات التي ذكرناها نظرية الفضائيين القدامى، وفرضية وجود كائنات فضائية سكنت هذه المنطقة في العصور القديمة. لكن الغريب عزيزي المشاهد أنه ليست سفار فقط من شهدت مثل هذه النظريات، بل هناك أماكن أخرى من هذا العالم أثارت الجدل حول وجود كائنات فضائية، وهناك حوادث وقعت وتم تسجيلها وطرح العديد من الأدلة حولها. ومن هذه الحوادث حادثة روزويل عام 1947. يا أخي احترم عقولنا، كيف فضائيين وفضائيات وقدامى؟ عن ماذا تتحدث؟ طيب يا صديقي، اربط حزامك ودعنا نعود عبر الزمن إلى عام 1947، وتحديدا إلى مدينة روزويل بالولايات المتحدة الأمريكية. وأولا إليك بعض الحلوى للرحلة، ويلا بينا نستكشف القضية معا. المهم يا سادة يا كرام، بدأت قصتنا عام 1947 في ليلة 8 يوليو، حيث استيقظ أهالي مدينة روزويل إثر دوي هائل. خرجوا بعدها جميعا للتقصي عن هذا الصوت الغريب والمفاجئ، خاصة أن هذه المنطقة منطقة زراعية وهادئة غير معتادة على مثل هذه الأمور. لاحظ أهالي روزويل حينها نيرانا ترتفع بالأفق بالقرب من إحدى المزارع لتربية الماشية، وفي نفس الوقت لاحظوا الإنزال الكثيف للجيش الأمريكي وتحويطه للمكان ومنعهم من الاقتراب لمكان الحادث. تم اتخاذ تدابير أمنية صارمة، فصدر أمر بحظر التجول في معظم أنحاء المدينة، وأعلن قائد فرقة الجيش بأن رجاله سيقومون بإطلاق النار دون سابق إنذار على كل من يغادر منزله قبل فترة الحظر، وسط دهشة الناس وذهولهم لما يحدث في مدينتهم الصغيرة. وعلى الرغم من كل هذا الحرص، ادعى عشرات من سكان المدينة القرويين القريبين من مزرعة الماشية رؤية طبق طائر على حد قولهم واضح المعالم تحطم جزء من أحد أطرافه جراء الارتطام. بعد عدة ساعات شوهدت سيارات النقل الضخمة في طريقها للخروج من المدينة، وهي تحمل أشياء أخفيت في عناية بالغة تحت أغطية سميكة، لتنتهي فترة حظر التجول المفروضة في المدينة. وبقي الحظر يقتصر على منطقة سقوط الطبق الطائر فقط، والتي اكتظت بالخبراء لعدة أيام وسط تساؤلات لا حصر لها من الناس. وفي اليوم التالي لتلك الحادثة عزيزي المشاهد، ذكرت جريدة روزويل الرسمية في عنوانها الرئيسي تصريح أحد الضباط المسؤولين عن عملية نقل الطبق الطائر كما يزعمون، وكان التصريح يقول: سلاح الطيران الأمريكي يأسر طبقا طائرا في مزرعة لتربية الماشية. وسرعان ما انتشر الخبر في جميع أنحاء الولايات المتحدة الأمريكية، وسبب للجميع صدمة ما بعدها صدمة، وصار الناس مطالبين الحكومة الأمريكية بكشف كل ما يتعلق بتلك الحادثة، ولكن الحكومة التزمت الصمت تماما وتجاهلت الجميع. وبعد أسبوع حدث تطور جديد، فقد نفت جريدة روزويل الرسمية التصريح الذي ذكرته في سقوط الطبق الطائر في أراضيها، وذكرت أن ما سقط كان منطادا لدراسة الطقس. تخيل. وقامت وسائل الإعلام الأمريكية بعرض صور لحطام ذلك المنطاد، ولم يصدق أحد بالطبع هذا البيان الذي أثار استغراب الناس لسخافته وعدم منطقيته. فلو كان الأمر يتعلق بمنطاد طقس، فلماذا انتظرت الجريدة أسبوعا كاملا قبل أن تنفي الخبر؟ ولماذا يثير منطاد الطقس هذا الاستنفار الشديد في الجيش الذي فرض حظر تجوال كامل على المدينة لعدة ساعات؟ غريب. لم يقف الأمر عند هذا الحد، فحتى أحد المسؤولين في الجيش الذين أشرفوا على العملية استغرب من تلك الصور التي عرضتها وسائل الإعلام لبقايا المنطاد المزعوم، وصرح أن ذلك الحطام ليس هو الذي أشرف على جمعه. لكن ما يزيد الأمر غرابة يا صديقي هو، وعلى الرغم من هذا الاستنكار وكل هذه الاعتراضات، إلا أن الحكومة الأمريكية تجاهلت الأمر تماما ولم ترد، حتى هدأ الأمر شيئا فشيئا، ونسي الناس تلك الحادثة مع مرور الوقت، وأغلقت القضية حينها. لكن لم ينتهي الأمر بهذه البساطة عزيزي المشاهد، فبعد مرور ما يقارب ربع قرن على حادثة روزويل، أثار الصحفي الشهير تشارلز بيترز الأمر مرة أخرى عندما قام بتحقيق واسع النطاق حول تلك الحادثة، وأصدر كتابه الشهير
واقعة روزويل الذي حقق أعلى المبيعات عام 1980، والذي كشف فيه كل ما يتعلق بتلك الحادثة. ذكر تشارلز أن ما سقط في روزويل ليس منطادا للطقس، بل هو صحن طائر لكائنات غير أرضية، والتي لقيت مصرعها جراء السقوط، فاحتفظت بها المخابرات المركزية CIA في معاملها حسب قوله في كتابه. اتهم الصحفي تشارلز أيضا المخابرات الأمريكية باحتفاظها بجثتين من تلك المخلوقات الفضائية في المنطقة العسكرية التي تحمل اسم المنطقة 51 لدراستهما. فيديو عن المنطقة 51 500 لايك. وكانت هذه هي المرة الأولى التي يشار فيها إلى الجثث التي تم العثور عليها داخل ذلك الطبق الطائر. ولم يكن هذا كل شيء، فقد طلب تشارلز المسؤولين باطلاع الناس على تفاصيل تلك الحادثة، وهذا ما دفع الناس والصحفيين والمؤثرين بمطالبة الحكومة الأمريكية لكشف وقائع هذه الحادثة، لكن لا جواب، ونسي الناس الواقعة من جديد وأغلقت القضية. بعد 15 عاما عزيزي المشاهد، حدث الأمر الأكثر غرابة في هذه الواقعة. ففي مارس من عام 1995 أعلن طيار أمريكي متقاعد يتجاوز عمره 80 عاما اسمه راي سانتيلي أنه يملك فيلما كاملا يحوي تفاصيل مذهلة لعملية تشريح كاملة ودقيقة لأحد المخلوقات الفضائية التي كانت على متن الطبق الطائر الذي سقط في روزويل عام 1947. وادعى راي أن شخصا يدعى جاك بارنيت هو من قام بتصوير الفيلم بناء على أمر من الحكومة الأمريكية في ذلك الوقت، واعتقد راي أن الوقت حان كي ينشر الفيلم خشية أن يباغته الموت دون أن يعلم الناس ما حدث في روزويل. وانتشر هذا الفيلم بسرعة رهيبة، وأذاعته معظم محطات التلفزيون كاملا، وشاهده الملايين في مختلف أنحاء العالم وسط موجة هائلة من الذهول. إلا أنه في المقابل يا سادة يا كرام، كان هناك عدد كبير جدا من المشككين الذين سخروا من الفيلم، وهذا أمر طبيعي، واتهموا راي سانتيلي بأنه قام بصنعه للشهرة الإعلامية أو لأي غاية أخرى. ولكن هذا لم يمنع من إخضاع الفيلم لدراسة مستفيضة وتحليل دقيق لمعرفة مدى صحته، حيث تم أخذ آراء الكثير من الخبراء في مختلف المجالات حتى يتم حسم الأمر بصورة قاطعة. وقد كانت آراء الخبراء مدهشة بحق وغير متوقعة على الإطلاق. بدأت الأمور تتعقد، حيث قام خبراء من شركة كوداك العالمية بفحص الفيلم فحصا دقيقا. أعلنوا بعده وبصورة رسمية أن الفيلم تعود مادته الخام إلى الأربعينيات بالفعل، وأن الفيلم قد صور في الفترة ما بعد عام 1945 وقبل عام 1950. فريق آخر من خبراء الخدع السينمائية في هوليوود قالوا أن اصطناع كائن كهذا الذي يتم تشريحه في الفيلم أمر بالغ الصعوبة، فالأنسجة والخلايا كانت تبدو لهم حقيقية تماما. وعلق أحدهم قائلا بأنه لو كان الفيلم مجرد خدعة فالأجدر بصانعه أن يعمل معهم في مجال السينما. جاء فريق آخر من الخبراء وهم أطباء شرعيين لهم ثقلهم، خرجوا في بث تلفزيوني مباشر وقالوا أن عملية التشريح سليمة تماما، وأن من يقومون بها أناس يعرفون عملهم جيدا. كما ذكروا أن الكائن الذي يتم تشريحه لا ينتمي لأي فصيلة أرضية، إذ تحوي أطرافه 6 أصابع في كل يد وقدم، وجفنا إضافيا في كل عين يشبه الجفون الموجودة عند الطيور، وأن أعضاء ذلك الكائن تتناسق مع بعضها بشكل متكامل. إلا أن هذا لم يمنحهم من إبداء استغرابهم لعدم وجود أي أجزاء تناسلية واضحة لذلك المخلوق. وقد أثارت آراء هؤلاء الخبراء ضجة هائلة في الشارع الأمريكي، لدرجة أن الرئيس الأمريكي بيل كلينتون تحدث إلى الشعب الأمريكي من خلال وسائل الإعلام لتهدئة الوضع قليلا، وقال لهم: على حد علمي لم تصطدم أي سفن فضائية مدينة روزويل عام 1947، ولو كان هذا قد حدث بالفعل وأن القوات الجوية احتفظت بالجثث فإنهم لم يطلعوني على الأمر. بالتأكيد لم يقتنع الناس بكلام الرئيس الأمريكي بعد أن شاهدوا ذلك الفيلم الذي أكد عدد كبير من الخبراء أنه حقيقي، وبعد أن أذاعته محطات التلفاز كاملا. وثارت ثائرة الرأي العام أكثر من أي وقت، وهم يرون دليلا قويا على أن ما سقط في روزويل كان طبقا طائرا بالفعل، وطالبوا الحكومة الأمريكية مرة أخرى بكشف الحقائق الكاملة حول تلك الحادثة. وأخيرا
في أواخر عام 1997 فاجأت الحكومة الأمريكية الجميع بالرد، وذلك في خلال بيان رسمي للقوات الجوية الأمريكية أعلنت فيه أن ما سقط في روزويل عام 1947 كان طائرة عسكرية سرية تحمل بعض الدمى وتوجه بأجهزة التحكم عن بعد. وأثناء الاختبار سقطت الطائرة بسبب خلل طارئ، ونشرت قوات الجوية صور لدمى خشبية وأدعت أن هذا ما رأوه الناس وظنوا أنه مخلوقات فضائية. وذكر البيان أن الأمر كان سرا عسكريا لم تشئ الحكومة الأمريكية الإفصاح عنه في ذلك الوقت. واستنكر الناس هذا البيان السخيف كما يصفه العديدون وكما أراه أنا أيضا، حيث تجاهل البيان هذا الفيلم، الأمر الذي رآه الخبراء ثغرة واضحة جدا في هذا البيان. لذلك لم يصدق الغالبية العظمى من الناس هذا البيان، ولم تعلق الحكومة الأمريكية على ردود فعل الناس. وبعيدا عن الفيلم عزيزي المشاهد، فإن هناك أمور كثيرة أخرى تثير التساؤلات، منها الادعاءات الكثيرة من الشهود الذين كانوا قريبين من مكان الحادث، والذين ذكروا أنهم تلقوا تهديدات بالقتل إذا ما تحدثوا عما شاهدوه. والأغرب من ذلك ما حدث مع عدد كبير من الضباط الذين أشرفوا على عملية نقل حطام الطابق الطائر، حيث تم فصل بعضهم في حين نقل آخرون إلى وحدات عسكرية بعيدة عن روزويل. كما قالوا أنهم أيضا تعرضوا إلى تهديدات بالقتل إذا تحدثوا عن تفاصيل تلك الحادثة. في الأخير تبقى هذه الحادثة من أغرب الحوادث المثيرة للجدل في التاريخ، وما زالت التساؤلات حولها تطرح كل يوم في أمريكا وفي العالم وعلى مواقع التواصل الاجتماعي وفي كل مكان. السؤال هو: هل حقا هناك كائنات فضائية؟ أخبرني عن رأيك عزيزي المشاهد. وإن أعجبك الفيديو والمحتوى اشترك في القناة وانضم لحسابي على الانستغرام، والذي سأضع لكم فيه فيديو التشريح الذي مدته 17 دقيقة. كما لا تنسى رؤية الفيديوهات السابقة للقناة. المهم ستجدون الروابط والمصادر في صندوق الوصف. دمتم في رعاية الله، ومع السلامة.